اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد وإليك نسعى ونحفد، ولك نصلي ونسجد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وسابقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم لا تجعل بيننا وبينك في رزقنا أحدا سواك، واجعلنا أغنى خلقك بك، وأفقر عبادك إليك، وهب لنا غنى لا يطغينا، وصحة لا تلهينا، وأغننا اللهم عمن أغنيته عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. اللهم طهر أعمالنا من الرياء، وقلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم خص منهم الآباء والأمهات، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم وأنزلهم منازل الرضا والتكريم، يا رحمن يا رحيم. سبحانك يا من لم يزل ولا يزال بالعفو معروفا، وبالغفران والصفح عن عباده موصوفا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا خطيئاتنا يوم الدين، وألحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، واجعلنا من ورثة جنة النعيم، ولا تجعلنا من أصحاب الجحيم، ولا تجعلنا من أصحاب الجحيم، ولا تخزنا يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لولي أمرنا وولي عهده، اللهم إنا نسألك لولي أمرنا وولي عهده التوفيق والسداد والنصر والتأييد والرشاد، إنك أنت الكريم الجواد. اللهم احفظ جنودنا ورجال أمننا، وأعنهم على أهل الشر والفساد والأحقاد، يا رب العالمين. إلهنا دعوناك
دعوناك كما أمرتنا دعوناك كما أمرتنا فاللهم استجب لنا كما وعدتنا بفضلك وجودك وإحسانك يا ربنا. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.